وصلني هذا ال package all the way من دبي من Skin Load. رح نعمل unboxing انا وياكم سوا، اعرفكم على هال brand اللي كثير حلوة وهلا يعني ترند صايرة بالامارات. طبعا هنا في عندهم شحن لكثير دول بالعالم. okay، هو BB cream، رح افرجيكم اياه هلا عن قرب. في بقلبه هون drawer، في درج هون، في can you help me؟ خلينا نفتح ال drawer سوا. yeah، okay، الدرج جاي فيه مثل ما لكم شايفين. هن عندهم ال foundation عندهم منه 5 shades، يعني خمس الوان حاليا، و soon رح يكون عندهم كمان خمس الوان تانيات. هن ببيعوهم اونلاين. هلا في عندهم هون جاي بالدرج، في عندهم هي الريشه، شوفوا لها طرفين، هذا الطرف وهذا الطرف، رح احكي لكم عنه كمان. وجاي عندهم كمان ال beauty blender. هي ال beauty blender حلوه، يعني لازم دائما نستخدمها مع اي foundation تكون مبلوله اخر شيء لحتى تدمجوا لون ال foundation. وفي عنا هي العلبة الرائعة يلي لازم دائما تكون موجوده، بتحطوا فيها ال beauty blender، okay، مشان ما تتوسخ او تتجرسم، لانه هي لازم قبل ما نعمل ميك اب دائما نغسلها. ففي إلها هذا ال case لحتى تخبوها بقلبه. طيب، هلا Skin Load عندهم مثل ما قلت لكم 5 shades. هلا انتم هن بيبيعوه اونلاين، فانتم اذا حابين تعرفوا شو لون ال shade تبعكم مناسب لبشرتكم، انا هلا حشوف وجرب، بس بحس انه ال 125 او 127. هن عندهم 113، 124، 125، 127 و131. اذا حابين تعرفوا اي ال shade المناسب لكم للون بشرتكم، عندهم خيارات على ال website، فيكم تطلبوا request، يعني testers بيبعتوا لكم الخمس الوان لحتى تجربوهم، يعني هيك شغلات صغيرة as sample لتجربوهم، لحتى ما تدفعي حق المنتج ويطلع لونه غلط، okay، وتختاري اللون الصح لإلك. هذا اول خيار، انه يوصل لك samples من ال five colors. ثاني خيار عندك اياه انه انت تحطي اسم او لون ال number تبع ال foundation اللي انت already بتستخدميه حاليا، فبيعطوكي اي اللون المناسب لبشرتك. ما بعرف اذا هيك مبينين، رح اصوركم اياهم على القرب. وهلا حكملكم باقي الشغلات الحلوه. اهم شيء، اهم شيء انه صار في خصم باسمي، كود الخصم هو لمتن، فيكم تستخدموه وقتكم تطلبوا هذا ال BB cream. ليش طلبت انا من ال Skin Load؟ حقلكم ليه. اول شيء فيه 50 plus SPF، يعني فيه وقاية وحماية واقي شمسي already فيه، okay، وهو vegan free. وخليني اكملكم باقي المواصفات الجميلة وانا عم صوركم اياهم عن قرب. لا تنسوا كود الخصم لما 10.